زيدي إن شاء الله. إلى زمن قريب كان من المشاهد المألوفة تلك الحلقات التي يتخذها رجال ممن تقدم بهم العمر في مساحات عارية بأطراف الأحياء السكنية. كانت حلقات لتزجية الوقت في انتظار آذان العصر في الغالب الأعم. كان هؤلاء الرجال أغلبهم من المتقاعدين من البسطاء يقتعدون الأرض، ومنهم من يأتي بقطعة من ورق الكرتون أو بجلدة خروف قديمة يفترشونها وينخرطون في لعبة الورق أو الدامة. ومن وراء اللاعبين يتحلق شيوخ لا يستهويهم اللعب بقدر ما تستهويهم الفرجة والتشجيع. من حين إلى آخر ترتفع الأصوات غضبا وتعلو قهقهات ساخرة، بل إن من أولئك الشيوخ من ينسحب من حلقة اللعب احتجاجا ليعود بعد دقائق أو في اليوم التالي وكأن شيئا لم يحدث. لم تكن خلافاتهم تلك تفسد للود قضية ولا تسبب عداء أو بغضاء. في تلك المجموعات حيث اشتعلت الرؤوس واللحى شيبا يلتقي رجال من جهات مختلفة ومشارب شتى ومن ميادين متباينة. منهم المتقاعدون من الإدارات العمومية، ومنهم الذين أفنوا زهرة شبابهم في شركات للخواص، وآخرون من الحرفيين توقفوا عن العمل لما لم تعد تسعفهم أحوالهم الصحية. حتى مطلع الثمانينيات من القرن الماضي ظل مألوفا حضور مجموعات من الشيوخ في مكان مطل على شارع مولاي سليمان بطنجة عند سور المقبرة التي كانت هناك. كان المولعون بلعبة الورق يتعارفون فيما بينهم، وكان أصحاب لعبة الضامة لا يتيهون عن بعضهم البعض. وهناك من المشجعين والمتفرجين ما يكفي لمنح المكان إيقاعا فرجويا. كان العم علي من أبرز منشطي حلقة الضامة، بل إنه كان يقوم بحركات بهلوانية كلما هزم واحدا ممن يجازفون بتحديه، وكان حتى يمعن في إغاظة المنهزم يتعمد إحداث أصوات عجيبة من فمه الذي خلا منذ زمن من كل الأسنان. كان عم علي كذلك يناديه حتى من كانوا في مثل عمره يعتبر نفسه قيصر لعبة الضامة. تنتهي جلسات تزجية الوقت ويمضي كل إلى حال سبيله، لكل واحد من أولئك الرجال الذين أدركتهم الشيخوخة حكاية وقصة. منهم من أتى يوما على ذكرها بتفصيل، ومنهم من اكتفى بأن حكى لمن يجالسهم جزءا من القصة. وفي جلبة حلقات لعبة الأوراق الكارتا لا مجال للتثبت من صحة ما يحكى، بل إن الأمر لا يعار اهتماما كبيرا. ما كان يهم من يمنحون أسماعهم لتلك الحكايات ما كانت تحدثه في نفوسهم من تعجب أو استنكار أو استحسان، أو ما يستخلصونه من عبرة يعتبرون بها أو يحملونها إلى ذويهم من باب النصيحة. الحكايات الأكثر رواجا وإثارة تلك التي كانت تأتي على لسان قدام المحاربين في الجيش الإسباني أو في الجيش الفرنسي، وكانت حكاياتهم كلها تدور حول الحرب والمعارك الكبرى التي شاركوا فيها، دون أن يدرك أغلبهم أنها كانت فاصلة ومنحت عالمنا الحاضر شيئا من ملامحه الحالية. لا يذكر أحد من رواد ذاك الفضاء المجاور للمقبرة أن عم علي حكى حكايته هو. كان دوما ممن يصغون إلى قصص الآخرين. كل قوة حضوره في قدرته الخارقة على هزم كل من ينازله على رقعة ضامة. يسكن العم علي غرفة فوق سطح منزل في حي بئر شعيري يأوي إليها مغرب كل يوم. كان قليلا ما يتبادل الحديث مع جيرانه، ولذلك ظلت غامضة جوانب كثيرة من شخصيته، وظل مجهولا ماضيه الذي حمله معه إلى سكنه ذاك يوم استقر به قبل 30 سنة أو يزيد. ولم يكن أي من جيرانه ممن يجالسهم، ولذلك دأب على أن يعبر الزقاق الضيق والطويل حيث يسكن مرتين في اليوم، مرة حين يخرج لما يوشك النهار أن ينتصف، وأخرى بعيد المغرب.
تتغير تلك الوتيرة تبعا للأحوال الجوية. لم يكن يعلم له مصدر دخل، ولم يسأل يوما أحدا مالا ولا طعاما. هو الآن في 75 حسب تقديره. صارت الوحدة تقسو عليه كل يوم أكثر. الصمت يهيمن على كل شيء في تلك الغرفة. ثم ذات يوم حدث ما كان يخشاه، أصابه المرض. منذ بضعة أيام اشتد عليه ألم أسفل البطن. حاول أن ينهض ويمضي إلى طبيب، ولكنه لم يستطع النهوض من فراشه. وكان من المرات النادرة التي سمع صوته وهو ينادي على المختار صاحب البيت الذي أكراه تلك الغرفة. كان صوته يشبه الأنات. سمعته زوجة المختار ونبهت زوجها إلى أن عم علي يناديه. خرج من غرفته وانتعل بلغته بتلقائية وارتقى السلم إلى السطح. كان باب غرفة العم علي مواربا. لما وقف به ناداه وهو يسأله إن كان يحتاج إلى مساعدة. قال له ادخل. ولما صار واقفا أمامه أبلغه بأنه مريض وبأنه يريد أن يذهب لزيارة الطبيب. لم يكن أي من أفراد عائلة المختار قد انتبه إلى أن العم علي لم يغادر غرفته منذ عدة أيام. ساعده على الوقوف. كان شاحبا. أسدل جلبابه على جسده الضئيل وتمسك بالمختار وهو ينزل. في الطريق إلى ساحة تافيلالت التي يسميها العموم بالبارادة توقف عدة مرات. كان الألم يعتصره. لما ركب سيارة أجرة كان يتصبب عرقا. يومها أبلغه الطبيب بأنه يشك في أن يكون أصابه التهاب في البروستاتا. لما أجرى التحاليل وأخضع لفحص بالأشعة لم يبق هناك من شك في أن الشيخ أصيب بسرطان البروستاتا. قال الطبيب للمختار الذي كان يرافقه في كل تنقلاته إن إصابته بلغت أطوارا متقدمة. كان في قول الطبيب ما يوحي بأن شفاء العم علي مما يصعب التكهن به. وصف له دواء اشتراه. وفي طريق العودة التفت جهة سور المقبرة ورأى أولئك الشيوخ في حلقاتهم المألوفة. هم أن يطلب من سائق التاكسي أن يتوقف، ثم تذكر أنه لن يستطيع الذهاب إليهم. آوى إلى غرفته. نزل المختار وأحضر له بعض الأكل مما أعدته زوجته. تناول منه قليلا وترك الباقي على المائدة الخشبية المستديرة قصيرة الأرجل. رفع بصره إلى المختار وقال بنفس تلك النبرة التي تشبه الأنين إنه يظن أن أجله قد دنا. ثم ضغط على شفتيه وبدا وكأنه ابتلع وجنتيه وصار أنفه متجاوزا ذقنه. عم تلك الغرفة الصمت. ثم استأنف عم علي حديثه بنفس النبرة التي يمتزج بها الأنين. قال للمختار إنه يريد أن يفضي إليه بأشياء ظل يحتفظ بها لنفسه عقودا طويلة. لم يتحرك المختار من مكانه، ولكن ملامحه كانت تشي باهتمامه بما سيبوح به هذا الشيخ. تذكر وكأنه يعرف لتوه أنه طوال كل هذه السنوات التي أمضاها في تلك الغرفة لم يزره أحد ولم يسأل عنه أحد. تذكر أن الرجل أخبره لما جاء يستأجر منه تلك الغرفة بأنه لا عائلة له. يذكر المختار أيضا أن من أفراد عائلته من لامه على تأجير تلك الغرفة لشخص غير متزوج، ولكن الأيام أثبتت له أن قراره لم يجانب الصواب. فعلى مدى 30 سنة التي مضت لم يصدر من جاره هذا ما يزعج أو يؤذي. أحيانا يخال من في البيت أن لا أحد يسكن في غرفة السطح، كما أن الرجل لم يتخلف يوما عن دفع ثمن الإيجار. لقد صار واحدا منهم. عدل الشيخ جلسته على سريره ونظر بتركيز لا يخفى إلى وجه المختار وقال له إن ما سيفضي به إليه أمانة يضعها في رقبته وعليه أن يصونها. صمت قليلا ليسترجع بعضا من أنفاسه، ثم أردف أنه بإمكانه أن يرفض تحمل عبء هذه الأمانة ليبقى مرتاح الضمير. ابتسم المختار ابتسامة ألفها منه العم علي كلما التقاه
ورد بأنه يقبل تحمل الأمانة. عقب الشيخ بأن دعا الله أن يبارك فيه، ثم بدأ البوح. قال إن ما سيفضي به يعود إلى نحو 40 سنة خلت. كان يعمل سائق شاحنة لشركة للصيانة الطرقية في بن جرير. كان شابا في الثلاثينات من العمر. قدم إلى بن جرير من قريته الواقعة على مشارف بني ملال. هم بابتسامة حال بينه وإتمامها الألم الذي ينهشه، ثم قال إنه تعلم السياقة هناك في بن جرير في نفس أوراش تلك الشركة. كان يمضي غير قليل من الوقت في تحريك الشاحنات التي تعود إلى مستودع الشركة كل مساء، يركنها في نظام شد إليه انتباه المسؤول الأكبر عن الشركة، الذي مكافأة على تفانيه في عمله عرض عليه أن يتعلم أكثر ويجتاز امتحان رخصة السياقة. وكذلك صار سائقا بعد أن كان حارسا لمستودع الآليات. وذات مساء بعد أن فرغ من نقل الأحجار إلى ورش جديد، وبينما هو في طريقه إلى المستودع الذي يقع بأطراف بن جرير وكان الجو ماطرا، لمح امرأة تلوح بيدها تستوقفه. لم يتردد في التوقف. تسلقت المرأة إلى المقصورة، وبلا كلمة أخذت مكانها إلى جانبه. كانت تحمل في يدها حقيبة صغيرة. قالت له إنها تريد الذهاب إلى نزالة بوسبلة. لم تكن تلك القرية تبعد عن بن جرير سوى 10 كيلومترات أو أقل. أسرته نظرات المرأة التي بدت له شابة قدر أن لا يكون عمرها يزيد عن 20. لما أبدى موافقته على حملها إلى هناك، ابتسمت وأبدت بعضا من خجل. قدر أنه سيبلغها وجهتها ويعود إلى المستودع دون أن يتأخر كثيرا. حدث نفسه بأنه يستطيع تحديد موعد جديد معها، ولم لا يكون يوم أحد وهو يوم عطلته الأسبوعية. بعد صمت استغرق بضع دقائق، وبينما كانت الشاحنة تلتهم الشريط الإسفلتي، سألته من أي المناطق هو. رد بأنه من بني ملال. عقبت بأنها تعرف المدينة ومنطقتها. حسب أنها أيضا من بني ملال، ولكنه تحاشى أن يسألها عن ذلك. ما كان يريد اجتنابه أن تعرف من تكون عائلته. لما وصل إلى نزالة بوسبلة ولم يكن المطر قد توقف، طلب منها أن تدله على المكان الذي تود أن تنزل به. دلته على طريق غير معبدة أفضت بعد نحو 2 كيلومترين إلى منزل يحيط به سور تطل من أعلاه رؤوس أشجار العرعار. توقفت الشاحنة عند مدخل ذلك البيت. نزلت المرأة التي قالت له إن اسمها فضيلة ودعته إلى الدخول. حاول التهرب ولكنها ألحت عليه. أوقف المحرك وأحدث ذلك رعشة اهتزت لها أجزاء من الشاحنة وأصدرت أصواتا مختلفة. ثم عاد السكون ليعم أرجاء المكان. أغلق بابي الشاحنة ونزل يتبعها. التفتت نحوه وقالت إنها تعيش وحيدة في هذا المنزل الفسيح. كان المختار يصغي باهتمام للعم علي الذي يحكي تلك الوقائع بغير قليل من التشويق، وكأنه يسترجع تفاصيل كل الذي حدث في ذلك اليوم من أواخر شتاء 68 900 وألف. بعد أن أغلقت الباب الخارجي، تقدمت إلى باب خشبي سميك وفتحته. بدا الداخل مظلما. تلمست طريقها إلى نافذة وفتحتها، فجاء منها ما كان بقي من ضوء النهار. وظهرت باب غرفة على اليسار. ذهبت إليها وفتحتها ودعته إلى الدخول. أوقدت شمعة فتكشفت ملامح أثاث الغرفة، ثم جاءت بقنديل يعمل بالبترول، وصارت الغرفة مضاءة بالكامل. أثاثها أغلبه تقليدي يبدو أنيقا. وضعت المرأة التي قالت إن اسمها فضيلة حقيبتها وجلست في مكان مقابل له. قالت إنها تسكن هنا وحيدة منذ أن مات زوجها قبل 3 أعوام. لم تدعه يسأل، وقالت إنه مات في حادثة سير. استغرب أن تترمل امرأة في مثل عمرها الذي لا يتجاوز العقدين وأن يكون انقضى على فقدانها لزوجها 3 أعوام.
نهضت من مكانها وهي تقول: سأحضر لك كأس شاي. هم بتذكيرها بأن عليه أن يعود إلى بن قرير ليدخل الشاحنة المستودع، ولكنه كان مبهورا بحسنها فأمسك ومضى به تفكيره بعيدا. توقف العم علي عن الكلام، امتدت يده إلى كأس ماء ورشف منه مطولا، ثم نظر إلى المختار وقال له: كذلك بدأت رحلتي التي لم تكن في حسابات زمن البعيد ذاك. يحاول العم علي أن يجعل بوحه كاملا، ولذلك كان من حين إلى آخر يدعو المختار الذي أكراه الغرفة التي يسكنها منذ 30 عاما إلى أن يتحلى بالصبر. عادت فضيلة من المطبخ من حيث كانت تأتيه أصوات يختلط فيها رنين الكؤوس بوقع إغلاق غطاء البراد، وربما انتهت إلى مسمعه أصوات تشبه أهازيج أطلسية كانت ترددها المرأة الشابة. لم يمنح نفسه فسحة ليتساءل عما إذا كان يجازف بحياته وهو يدخل هذا البيت مع هذه المرأة الغريبة، ولا أن يسأل نفسه مجرد سؤال عما إذا كان بقبوله حمل هذه المرأة الشابة إلى حيث هما الآن قد خاطر بعمله مورد رزقه مخاطرة غير محسوبة العواقب. التفت العم علي إلى المختار وقال: كنت شابا مغرورا مزهوا بشبابي، وكانت شابة ذات حسن، ثم إنها أغوتني بدعوتها إلى دخول ذلك البيت، بل إنني لم أدري كيف أنني لم أفكر وأنا أتوقف لحملها. كان المختار جالسا مكانه لا يتحرك وكأنه تمثال من إسمنت. قصة العم علي مشوقة. وضعت فضيلة صينية الشاي التي حملت 3 كؤوس، ابتسمت في وجهه وهي ترحب به ثانية، رفعت البراد اللماع وهي تصب الشاي، كان للصوت الذي يحدثه معنى. لاحظ أنها تصب الشاي ولكن نظرها يتركز عليه. لم يعش تجربة مثل هاته من قبل. صحيح أنه كانت له بضع مغامرات متفرقة، ولكنه لم يعش ما هو فيه الآن. جلست في المكان المقابل له، رشفت من كأسها وهي تنظر إليه، ثم إنها فاجأته بقولها: إن الشاحنة في أمان، لن تمس ولن يحدث لها شيء إن أراد أن يبيت عندها. في الخارج ازداد المطر غزارة، لم يرد على كلامها واعتبرته وافق. نهضت مرة أخرى وقالت إنها ستعد وجبة العشاء. قال العم علي وقد حمل إلى فيه كأس الماء من جديد: أمضيت معها تلك الليلة، ثم ليال أخرى امتدت عدة أشهر. لم أغادر تلك الضيعة الصغيرة إلا مرة واحدة أعدت فيها الشاحنة إلى المستودع. بعدها لم أعد إلى عملي، وأظن أن القائمين على الشركة بحثوا عني، ولكن لا أحد اهتدى إلى حيث أنا. انتابه سعال خفيف ثم استأنف بوحه. اكتشفت أنها امرأة غنية وأنها بحاجة إلى رجل يحميها. ذلك ما بدا لي في الأيام الأولى. عرضت عليها الزواج. كان جوابها أنها ستفكر في الأمر، وفي ذلك الرد ما كفى للشك في نواياها. هل هي أرملة حقا أم هي نصابة تريد إلى غايات لا تعلمها إلا هي؟ قال العم علي إنه بدأ يتساءل، وكان عليه أن ينتهي إلى قرار حاسم. عليه أن يبدأ حياته بداية جديدة. عمله في شركة الصيانة الطرقية ضاع منه، وعليه أن يفكر منذ الآن في البحث عن عمل جديد. وقد استغرب أن فضيلة لم تغادر الضيعة على مدى عدة أسابيع. في تلك الفترة التي أمضاها في تلك الضيعة تسنى له أن يتجول في أرجائها المختلفة، ولأنه ابن عائلة من الفلاحين أدرك سريعا أن تلك الضيعة لا تستغل، وأن أرضها لا تخضع لأي عناية. قال إنه لاحظ أن ركنا في أطراف المزرعة يبدو وقد نبش منذ زمن غير بعيد، وكانت فضيلة تحرص على الوقوف عليه كل يوم. كانت تمضي أوقاتا تنظر إلى تلك التربة، ورأى شفتيها تهمهم بأشياء غير مفهومة. حاول أن يصرف نظره عن تصرفها ذاك،
ولكنها فاجأته مرة بأن قالت له إن عليه أن يتحاشى ذلك الركن. نظر العمعلي إلى المختار وقال له إنه آن الأوان أن يعلم أن اسمه الحقيقي علال وليس علي. خفض بصره وأردف: نعم، اسمي علال، ولكني اتخذت اسم علي حتى لا يتبع أثري أحد. ثم إنه عاد يكمل حكايته مع فضيلة: منذ أن نهتني عن الاقتراب من ذلك الركن في أقصى الضيعة لم يعد يخامرني شك أدنى شك في أنها تخفي هناك أشياء أو أسرارا لا تريد أن أعلمها ولا أن يطلع عليها أي كان. ثم إنني قررت أن أسألها وأن أتحين الوقت المناسب لذلك. وفي ليلة كانت رائقة المزاج فيها سألتها عن السر وراء نهي عن المرور بتلك البقعة التي تحمل آثار النبش. اكفهر وجهها واختفى كل ما كان فيه من حسن. وقفت وقالت: إن عدت إلى سؤالي فسيكون مآلك أنت أيضا تلك الحفرة. كان واضحا ما تعنيه، وفهمت أنها ربما وارت هناك أحدا بعد أن أزهقت روحه. بعدها لم يعد النوم يعلم سبيلا إلى جفوني، وإلى الآن لم أعلم الأسباب التي جعلتني أبقى هناك ولا أفر بجلدي. أيقنت أن وراء ملامح الحسن التي لديها نفس مشبعة شرا. هل تسعى إلى انتقام ما أو إلى الأخذ بثأر ما؟ مرت عدة أيام على تهديدها ذاك لما جاءت تتحدث بما يشبه الاعتذار والتبرير. قالت إنها لم تقتل أحدا، وإن الذي وارته في تلك التربة بأقصى ركن في المزرعة هو زوجها الذي مات قبل 3 أعوام في حادثة سير. زعمت أنه طلب منها ذلك وأنها نفذت وصيته. قال العمعلي الذي كشف أن اسمه الحقيقي علال إنه لم يصدق ما قالته، وإنه قرر أن يختبرها ثانية. اقترح عليها أن تبني قبرا واضحا لفقيدها يليق بمكانته، ولكنها زمجرت مهددة بأن ما ستبنيه سيكون قبره هو. نظر إليها مطولا وكان يحس بدمائه تغلي في عروقه. قال لها إنه راحل. في تلك اللحظة أمسكت به وصفعته على خده، ثم إنها أخذت سكينا كان في متناول يدها وهشت به على وجهه وكادت تصيبه. كان قد بلغ درجة من الغضب لم يبلغ مثلها إلا قليلا. جردها من السكين وطعنها به على مستوى الصدر. تراجع خطوتين ورآها تهوي على الأرض. لا يزال يرى عينيها الجاحظتين تحدقان فيه. لم تتحرك بعد أن سقطت على أرضية الغرفة، وظهرت على ملابسها بقعة دم كبيرة. مضى إلى غرفة النوم وفتش كل الحقائب التي فيها، ووقع على إحداها وقد ملئت حليا ورزم أوراق نقدية. أقفل الحقيبة وحملها وانصرف. لما وصل الطريق الرئيسة استوقف سيارة نفعية كانت تمر من هناك. حمله سائقها إلى نزلة العارية، ومن هناك تدبر أمره للوصول إلى اليوسفية. قال إن كل ما كان يريده أن يصير بعيدا عن بن قرير وعن نزلة بوسبلة. كان المساء يقترب لما وصل اليوسفية. في المحطة الطرقية رأى وجوها يعرفها وتحاشى اللقاء بها. كانت الحافلات تنطلق من اليوسفية إلى الدار البيضاء مرورا ببن قرير، ولذلك اختار أن يسلك الطرق الثانوية. لم يمكث صاحبنا في الدار البيضاء إلا قليلا. لقد اختار أن يتوجه إلى طنجة، حيث لن يدرك إن سعى أحد في طلبه. كذلك ظن وكذلك صار. كان المختار يصغي إليه مستنفرا كل اهتمامه، وكان من حين إلى آخر يصمت. المرض ينهشه من الداخل. قال إنه سكن نزلا في السوق الداخل قبل أن يأتي إلى بني مكادة، حيث الناس مزيج ينحدرون من جهات شتى من المغرب. عمل 10 سنين في المرسى سائق شاحنة باسم جديد، علي المولاني. لم يجد صعوبة كبرى في اتخاذ هذا الاسم. لم يكن قد حل بعد زمن بطاقة التعريف الوطنية وقواعد البيانات.
تمكن من تصريف ما استولى عليه من حلي على مراحل امتدت سنوات، وكان ذلك يكسبه من السيولة ما ينفق به على نفسه، واحتفظ بالمال واضطر مرات إلى تغيير الأوراق البنكية كلما تم سحب أصناف منها من التداول. توقف عن العمل ولما يبلغ 60، وكذلك صار من رواد ذاك الفضاء المجاور للمقبرة. أغمض عينيه، نهض المختار من مكانه يسأله إن كان بحاجة إلى تناول الدواء. بإشارة من سبابة يمناه رد بأنه لا يريد شيئا. فهم المختار أنه الألم يعاوده، ثم فتح عينيه. طلب من المختار أن يأتيه بحقيبة كان يضعها في دولاب قديم يشغل ركنا من الغرفة. مضى المختار وفتح باب الدولاب. كانت الحقيبة في الأسفل. حملها وجاء بها إليه. بذل جهدا في فتحها فانكشفت رزم من الأوراق النقدية. قال له: هذا كل ما لدي من مال. أعلم أن العمر ربما لن يسعفني لأتمتع به، ولذلك فإني أوصي لك بنصف ما في الحقيبة على أن تذهب إلى قريتي، ودله عليها، وتبحث عن عائلتي. إنها عائلة معروفة هناك، وتبلغها بأنني كنت هنا في طنجة وبأنني توفيت. ربما لن تجد منهم كثيرين، ولكني أظن أنك ستجد أخي عبد الله، هو أصغرنا سنا وأظن أنه على قيد الحياة. سلمه النصف الآخر المتبقي من المال وأخبره بقصتي. أعاد المختار الحقيبة إلى مكانها، وناول العمعلي كوب ماء ودواء مما وصفه له الطبيب. قال له إنه سيأتي للإطمئنان عليه صباحا، ثم نزل. في الصباح أعد وجبة فطور وحملها إلى العمعلي. طرق الباب ودون أن ينتظر ردا فتحه. كان العمعلي هناك ممددا على سريره. ناداه فلم يرد وحسبه نائما، ولكنه أيقن أن الرجل فارق الحياة لما حركه فلم يستجب. حمل حقيبة المال ووضعها في بيته في مكان آمن. أقام له جنازة وشيعه إلى قبره وراء ذلك الجدار، حيث كان يمضي أوقاتا في حلقة لعبة الضامة. كثيرون ممن كان يجالسهم شاركوا في تشييعه إلى مثواه الأخير، وبعد العصر عادوا إلى حلقاتهم غير بعيد عن قبره. مرت عدة أيام وآن للمختار أن ينفذ وصية العمعلي. سافر إلى بن ملال وبحث عن القرية التي دله عليها وعن عائلته. وكما قدر العمعلي كان شقيقه عبد الله لا يزال على قيد الحياة. وقد لاحظ أنه فوجئ لما أخبره بأنه موفد من قبل شقيقه علال. استضافه فأبلغه بكل ما أوصى به شقيقه قبل أن يودع الحياة. حكى له قصة هروبه وقصة تلك المرأة التي ظل معها فترة في نزلة بوسبلة. ما فاجأ المختار أن عبد الله كان يعلم بقصته تلك، ولكنه لم يتمكن من الوصول إليه. قال إن رجال الدرك جاءوا يبحثون عنه في منزل العائلة، وإنه علم أن شقيقه مطلوب في جريمة قتل رجل ومحاولة قتل امرأة في نزلة بوسبلة. صمت المختار. كان يتأمل هذا الجزء من قصة قيصر الضامة الذي لم يعلم به. فضيلة التي حكى عنها لم تقتلها طعنته، واستغلت الحادث لتلصق به تهمة قتل زوجها ودفن جثته في المزرعة. سلم المختار نصف المال الذي أوصى به العمعلي لشقيقه وعاد إلى طنجة. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.